البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالكم لو في ميزون. اول حاجه سمحوا لي بزاف على هاد الغيبه هادي، عرفتوا مع هاد حاله الطوارئ اللي بدات شويه كتخفف، يعني الامور بدات كتخفف الحمد لله. اوتوماتيكمون حتى الخدمه حتى هي تزاد شويه الحمد لله. وشكرا بزاف لكاع البنات اللي سولوا فيا واللي صيفطوا لي رسائل على الانستغرام وقالوا لي فين هاد الغيبه. شكرا بزاف على الكلمات الطيبه ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف والله يخطيكم عليا. ودابا ندوزو للوصفه ديال اليوم اللي هي عباره على كاب كيك بكريمه الزبده بالنوتيلا. غندوزو المقادير والطريقه، راه ساهلين وما فيهم حتى شي حاجه اللي معقده، ونبداو على بركه الله. بالنسبه للعجين ديال لي كاب كيك فهو عجين بسيط اقتصادي وكيجي رائع. انا نعطيكم دابا المقادير ونعطيكم كاع الاسرار اللي كتخليه ينجح معكم ويجي خفيف. لهاد لي كاب كيك غنحتاجو 100 غرام ديال السكر سنيده، غنحتاجو 50 غرام ديال الحليب، 100 غرام ديال الزيت نباتيه، جوج بيضات، 130 غرام ديال الدقيق، واحد الحكه ديال الحامضه مليحه، وواحد ساشي ديال السكر فاني، واحد ساشي ديال خميره كيماويه. هادو هما المقادير. غندوزو دابا الطريقه ديال الكيك، ومن بعد ان شاء الله غنعطيكم المقادير ديال الكريمه والطريقه حتى هي. غناخدو واحد البول غنديرو فيه البيض مع واحد الرشيشه ديال الملحه، وغنديرو معاه سكر سنيده مع الفاني وهذيك الحكه ديال الحامض، وغنطربو غير بالطراب اليدوي، ما غنحتاجوش الباتور اولا الجانا ولا شي حاجه، غنطربو غير بيدينا حتى كنحسو بالسكر بدا شويه كيندمج، يعني كيذوب مع داك البيض. عاد نزيدو الزيت ومن بعد منه الحليب. من بعد ما زدنا الزيت والحليب على داك البيض والسكر، دابا غنزيدو الدقيق والخميره. الدقيق والخميره مخلطينهم بجوج هنا. بالنسبه لاول سر من اسرار النجاح ديال هذا الكاب كيك هو ان كل شيء المكونات يكونوا بدرجه حراره الغرفه، يعني البيض، الحليب، الدقيق، حيت كاين بعض الناس كيديروا الدقيق في الثلاجه. كل شيء يحاول يكون بدرجه حراره الغرفه، نخرجوه على اتساع. ودابا غنزيدو الدقيق. من بعد ما الدقيق اندمج لينا مزيان مع الخليط ديالنا، يعني ضربنا غير بالفوي واحد شويه حتى حسينا به دخل مزيان مع لاباط. هانتوما القوام اللي كيكون بحال القوام ديال لو كيك ديال ان كيك. دابا غندوزو لهاد المرحله هذه اللي حتى هي كتعتبر مرحله اساسيه باش ينجح لينا هاد الكاب كيك. اننا ما غنطيبوش دابا، يعني ماشي غنساليو لاباط ونطيبوه، ولكن غيبقى واحد ساعتين في الثلاجه. غنغطيوه بواحد بلاستيك غذائي وغندخلوه الثلاجه على الاقل ساعتين. الا قدرتو يعني ممكن يبات ليله كامله ماشي مشكل، مزيان باش ما كيرتاح. دابا انا غنخليه ساعتين
وغندوزو من بعد باش نديروه في لي مول ديالنا وندخلوهم يطيبوا. من بعد ما لاباط ديالنا دوزات تقريبا واحد ساعتين ولا اكثر في الثلاجه، دابا درناها هكا في بوش وغنديرها في لي مول. بالنسبه لي انا درت هاد لي مول صغيورين، انا كيعجبوني ندير لي كاب كيك صغيورين، حيت الكبار صراحه سورتو الوليدات ما كيقدروش يكملوهم وكيبقاو يعني غير كيعضوا فيهم واحد شويه وكيبقاو محطوطين. انا كنفضل هاد الحجم هذا صغير، وانتم كيبقى لكم الاختيار. كنعمرو تقريبا ثلثين ديال المول. من بعد ما عمرنا لي مول ديالنا كلهم، دابا غندخلوهم الفران اللي خصو يكون سخون مسبقا، يعني واحد 10 دقائق قبل مسخنينو على 200 درجه، يعني خصو يكون فريمون سخون، لان السر ديالهم الاخير اللي غنقول لكم هو داك لو شوك تيرميك، يعني ديك الصدمه ان كيكون ما بين لاباط سخونه لا عفوا لاباط بارده والفران سخون، هو اللي كيخليهم يتنفخوا ويجوا خفاف. يعني دابا غندخلوهم الفران على 200 درجه وحتى يتحمروا، يبانوا لنا تنفخوا وتحمروا شويه وكنخرجوهم. الشكل ديال لي كاب كيك ديالنا ملي كيخرجوا من الفران هو هذا، كما كتشوفوا راه كيتنفخوا. النصيحه اللي نعطيكم بالنسبه للكيك، خصوصا الكيك صغير، ما تخليوهمش يتحمروا بزاف، يعني حدوهم ياخذوا هذا اللون الذهبي من التحت هكا وتحيدوهم، حيت ملي كنخليهم كيتحمروا بزاف خصوصا هما صغار كيديروا ديك القشره وما كيبقى فيهم والو اللي رطب، يعني كيقصحوا كلهم من الفوق ومن التحت وما كيبقاوش زعما زوينين في الماكله، يعني ما كيبقاوش رطيبين وقطنيين. هانتوما هادو راه كيجيو رطبين، نتوما كما كتشوفوا هانتوما كندير هكا وكيتبعوني. غنحل لكم هذه باش تشوفوا الشكل ديالهم من داخل كيفاش كيجيو رائعين. حنا دابا غندوزو غنخليهم يبردوا مزيان عاد باش غندير لهم لا كريم. كما بطبيعه الحال تقدروا تخليوهم بحال هكا وتاكلوهم بحال هكذا وتعطيوهم لوليداتكم. بالنسبه لكريمات الزبده بالنوتيلا غنحتاجوا ليها 150 غرام ديال الزبده حلوه، غنحتاجوا 4 ديال بياض البيض، غنحتاجوا 100 غرام ديال السكر سنيده ونوتيلا. بالنسبه للكميه ديال النوتيلا فهي غير محدده، كيبقى على حسب الرغبه ديالكم، واش بغيتوها يعني تكون واضحه بزاف في الكريمه، واش بغيتوها تكون قليله. انا في الطريقه نعطيكم الكميه اللي درت وانتم كيبقى لكم الاختيار. ودابا غندوزو للطريقه. اول مرحله في هاد كريمه الزبده غنشدوا البول فاش غنطلعوا الكريمه ديالنا، البول ديال العجانه اولا ديال الباتور، وغنديروه فوق حمام مريم. غنديروا واحد الكاسرونه يعني القعر ديالو ما يكونش قايس الماء، غنديروا فيه بياض البيض وسكر سنيده، وغنخليهم شويه يذوبوا، يعني اون فوا نحسوا يعني ماشي يطلعوا، غير داك السكر يذوب لينا في وسط بياض البيض، يعني غنقدروا نديروا غير يدينا بحال هكا ونحسوا بالسكر داب ونحيدوه. من بعد ما السكر ديالنا داب، يعني كنقيسو بحال هكا بيدينا، ما كنلقاوش السكر، يعني العمليه كلها ما كتاخذش واحد 2 دقائق. كنخلطو هكا فوق داك حمام مريم، اون فوا كنحسو بالسكر داب كنحيدوه من حمام مريم وكنديروه في الطراب ديالنا، وكنديروا على سرعه عاليه. كنزيدوا واحد قبيصه د الملحه، قبيله ما قلتهاش لكم في المكونات، كنزيدوا واحد قبيصه ديال الملحه، يعني مليحه ضروري في هذا الشيء اللي كيكون حلو. الا نسيت ما قلتها لكم راه ضروري، يعني باش كتهرش شويه ديك الحلاوه. ودابا غنطلعوا المورانغ ديالنا.
من بعد ما المورانغ ديالنا طلعت، يعني مره كنحسو كنقيسو هكا البول بيدينا، خاصو يكون بارد، يعني خاصو يكون برد. منين صافي كيبرد وكنحسو ان المورانغ طلعت، ديك الساعه كنبداو نزيدو الزبده. غنكملوا الخلاط ديالنا يعني تحرك وحنا كنزيدو في الزبده. من بعد ما كتشوفوا الكريمه ديالنا تجمعات يعني عقاتت، دابا غنزيدو نوتيلا. واحد الملاحظه، فاش يلا كتزيدوا الزبده من مورا ما طلعت لا موغان وزدتوا الزبده، يعني الا دازت لكم من ديك المرحله بعض المرات كتكون، بعض المرات ما كتكونش، ان بحال كتبان لكم بدات كتقطع، يعني الزبده تعزلات على البيض، ما تخافوش، غير كملوا في التطراب. يعني بعض المرات الزبده ملي كتكون بارده بزاف كدوز، كريمه الزبده كدوز من ديك المرحله، ولكن ما تخافوش راه ما تخسرش لكم، غير كملوا التطراب ديالكم. دابا غنزيدو نوتيلا. الكريمه ديالنا دابا هي واجده. دابا غنديروها في واحد البوش وغنعمرو بها لي كوب كيك ديالنا. من بعد ما بردوا الكيكات ديالنا مزيان، بدينا المرحله ديال التعمار ديالهم. هانتوما نوريكم لادو اللي استعملت، هي على هذا الشكل هذا، ما عرفتش كتبان لكم. على هذا الشكل هذا. نتوما بطبيعه الحال كيبقى لكم الاختيار في التزيين، وتستعملوا لادو اللي بغيتو، سوا سامبل سوا هادي هكا مسننه، سوا واحد الشكل عاوتاني كيكون السنينات ديالهم مقاربين بزاف، يعني كيبقى لكم الاختيار ديروا الشكل اللي بغيتو. من بعد ما كملت التعمار ديال الكيكات كلهم، دابا خديت بابي كويسون صايبت به كورني، ودرت فيه شويه ديال نوتيلا اللي طلقتها شويه في ميكرووند، وغنبدا نزين به على هذا الشكل هذا. الشكل النهائي ديال لي كاب كيك ديالنا هو هذا. كما كتشوفوا انا زدت لهم هاد لي مورسو د شوكولا، ذوبت الشوكولاط عادي ودرتو في هاد ليمون بحال هكا وزينت به. نتوما بطبيعه الحال كيف ما كنقول لكم ديما كيبقى لكم الاختيار، سواء ديروا دي شوكولا هكا، سواء دي ماكارون صغيورين، دي بسكوي، يعني نتوما وشنو متوفر عندكم في الدار بطبيعه الحال. كذلك بالنسبه للكويغطات اللي كيعجبوه لي كاب كيك هكا في كويغطات، كيديروهم قبل ما كديروا لاباط ديالكم، كديروهم في لي مول وكديروا دوك الكويغطات كاين اللي كيعجبوه. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. كيف ما كنقول لكم ديما ما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناه ديالنا، وضغطوا على زر ابوني. وشكرا على الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم، ودمتم بخير وعلى خير، ونتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله. مع السلامه.